تاريخ 15/3. هاي انتفاضة الثلاثاء 15 أذار. وينك يا سوري وينك؟ هاي أول انتفاضة صريحة ضد النظام السوري. ما في واحد منن ما يكون. هلا نحن علوية وسنية ومن كل أطياف سوريا بدنا نوقع على النظام، ولا بدنا واحد من عناصر النظام بقى يبقى بهالبلد. وأنا ما أحكي بأسماء الطائفة العلوية بكل الشام، بكل سوريا. هاي نساء سوريا الأحرار لما يتقدموا المسيرة. هاي شوفوا ها. سلمية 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 سلمية. هاي ما ننقل لكم وقائع الشرارة الأولى للانتفاضة السورية. التجمع الآخر سيكون بعد صلاة العصر في محيط جامع الأموي. نرجو المشاركة الفعالة.